Donc, je crois qu'il a commencé. Alors, deuxième, les chaînes de caractères. Ouais, deuxième, quelques exercices sont bons. Alors, remarquez bien, en général, les tableaux sont saisis par des indices. Il y a la liste des éléments du tableau entre accolades. C'est-à-dire, dans la méthode d'initialisation. يعني وقت تزيد هاد l'élément هاد. Alors, là, تقدر ما تسبيسيفيش لا طاي. Alors, à ce moment-là, اش كيدير؟ Il va lui réserver هاد لا طاي اللي كاينه هنايا. يحسب شحال كاين من élément، 1 2 3 4 5 6. والفوا اوتوماتيكمون ولا افيكتي 6. ميم شوز هنايا، وهادي سي ميو دو الفير او ليو ديال تسبيسيفي من الاول لا طاي. الاحسن تخلي لا طاي هكا ماشي فيكس. Alors pour le cas spécial des tableaux caractères, nous pouvons utiliser une initialisation plus confortable en indiquant simplement une chaîne de caractères constante. Au lieu de faire la forme, on dirait la forme. C'est juste l'initialisation dialogue. Alors lorsque les sont pas des tableaux statiques, ce sont des tableaux dynamiques. علاش؟ لان لا طاي ما معروفاش من الاول. دونك هو حتى كيلقى هاد لانستركسيون هادي عاد تيدير لا ريزيرفاسيون، سي حتى كيدير ليكزيكسيون، كيدخل في ليكزيكسيون ماشي في الشارجمون دو البروغرام، لان هاديك لي ستاتيك لي فاريابل كيتكرياو في الشارجمون دو البروغرام ملي كيتشارجا كيتصاوب. هادي حتى كيبدا ليكزيكسيون، هادوك ابخي ليكزيكسيون اللي تصاوبوا كيتسموا دي فاريابل ديناميك. دونك هادو سون نورمالمون ديناميك ماشي ستاتيك. اللي طرا لي في الاول هادو ستاتيك بجوج بيهم، هادو نو، هادو سون ديناميك. الوغ توجور تقولوا في هاد لوكا هذا لو نومبر دي كاركتير راه هو لو نومبر دي كاركتير اللي كاين هنا بلس 1 تيزاد هذا مع اوتوماتيكمون كيزيدو هو. الوغ pour manipuler les chaînes de caractères كاين لا كلاس string. الوغ peut faire هادي strlen. Donc qu'est-ce qu'il fournit? Il fournit la longueur d'une chaîne sans compter le slash 0. ما تحسبوش. دونك تحسب لك العدد ديال لي زيليمون اللي كاينين في الطابلو في الاخر ديالك. بحال دابا مثلا هنايا انا جو في فير لا سيزي من بعد au lieu de faire ça ندير مثلا je vais afficher la longueur. CTRL C CTRL V ندير هنا longueur ندير length. دونك تكون دونك سنزيدو لك include. Donc la classe string majuscule ou minuscule? Minuscule. Voilà. Alors Ada va nous offrir des fonctions pour la gestion des chaînes de caractères. Je vais chercher واش كاينه ندير هكا كونترول. وي كاين، كندير كونترول اسباس، كندير كونترول اسباس كيبان لك شنو كاين. لو ما عطانيش الصراحه هنايا، ما عطاهاليش. واخا نشوفو دونك اس تي ار لانف لان كلهم كيبدا بهاد لو موديل اس تي ار سترينغ لانف. سترينغ هي شي حاجه هكا غاديه طويله، المهم خيط ولا دونك ميم سونس. Alors, فوالا لي فونكسيون ديما كيحطهم عندهم الاخر ديال اونت با. لو نقرب الى سوري بانت لي ديجا ديك كونتكستويال. شوفو قالك اس تي ار لان شنو ندير هنا اس تي ار ال اس تي ار ال ان. وقالك ما كايناش ملقاهاش هو بيزار. اس تي ار لان was not declared in this scope. شقطنا فشي حاجة نزها كوبيها ندخل في كونسا.
Alors maintenant, là on a une erreur هنا ديال string.h apparemment. Autant tester string. C c'est bon. string.h loin خدمت لونغاج سي. نونطري واحد لو نو نديرو له 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 واخا 10 مثلا هاكا عطانا. دونك لا لونغور هي 10 إلا حسبناهم فريمون تلقاهم 10. طبعا راه زايد واحد اخر معاهم هنا ديك اونتي سلاش زيرو راه كاينه. دونك باش ميكونش عندنا ديك لو سوسي ديال لا ميموار ندخلو له هادي كوم سا. دونك شنو درنا نحيدو له هاد الانيسياليزاسيون هادي ميخلقناش مشكل نخليوه هاكا كوم سا. واخا تا دي سي دو كونسيي ديكو دو كونسيي تكري دي هاكا تخليه من الاول بلا سميتها ديالها ça va causer des problèmes. دونك اللي خصك تعطيني لا طاي دونك موبليج. دونك ديما كنعطيو شي طاي اسيكونت واخا هي تكون 100 واخا هما كاين 100 لا طاي. الوغ شحال تكون لا لونغور الا دخلت مثلا غير جوج لي زيليمون ا بي مثلا ا و بي دونك اعطيني يلاه دو واخا انا ريزيرفيت له 100 دونك هاديك 100 ني با بري با اون كونت. دونك ديك 100 ماشي كلها بري اون كونت لان في لا ميموار بحال اللي تكتبات هكا ماشي اللي كسري باش نبريزونطي واخا هي لاطاي ديالها فيها 100 غادي حتى ل 100 ولكن كتبت انا ابي هو زاد هاد لو كاركتير هذا سبيسيال اونتي سلاش زيرو هنا يزاد اذا درت انا اونطري راه زاد هذا هنا. الوغ اش كيدير البروغرام ديالنا ولا ديك تو لي بروغرام كيقلبوا على هاد اونتي سلاش زيرو كيوقفوا حتى. دونك لا لونغور كتحسب لا طاي مي سون كونتي هاد الكاركتير سبيسيال هذا اللي كاين هنا اونتي سلاش زيرو باش عطاتنا 2 ولا ما دخلتي والو سي زيرو ما دخلت والو ماكين ما كاين خصو ندخلو شي حاجه هاد السي كيسيبا المهم ندخلو ليه واحد. دونك عطاني لونغور ما قبلش انني ندخل حتى حاجه كيحسبها بحال هي شي ايرور دو فراب. هادي لا فونكسيون الاولى. دونك لا بروميير فونكسيون la fonction copie, donc il copie une chaîne vers une autre chaîne. C'est-à-dire copie, pas copier-coller. Alors copier-coller, donc CTRL V, مثلا ندير هادي نو مثلا جو بو نكوبي وحده ستاتيك هكا نقدر بلا ما تكونش شين تقدر تكون غير هكا شين مثلا ساليو باغ اكزومبل ونكوبيوها في لو نو من بعد نافيشيو لو نو. Alors on va écrire bonjour salut. Donc il y a Tsalia qui va être affiché. Donc un Z2. Donc je me dis bonjour à Z2. On a atteint la longueur 3 وما affichناش التالية. Pourquoi مبقاش بحال هادو البروغرام بقات فيه شي ايرور. Donc شكون كنكوبيو في l'autre donc on copie T vers S. Ah pardon c'est le contraire on copie T vers S هاك العكس يعني هادي هي كيصا. دونك خاص نقولو ديستيناسيون كاينه ديستيناسيون وعاد سورس ديستيناسيون سورس كوم سا. لا قلبنا هنايا نتوما في لا ديفينيسيون ديالها ديستينيشن وهنا سورس.
دونك ندير A Z مثلا. الوغ هو دار لينا بونجور لا لونغور راه 2. هنا بونجور سالو الا كوبيت في ديك لو نون سالو كانت فيه A Z je l'ai écrasé par salut. الوغ هادي كوبي وكاينه STR4 هادي اش كدير il ajouté في destination تدير لا كونكاتيناسيون كتلصق دونك كتلصق لنا دوشين. بحال دابا مثلا بغيت نكتب لك بونجور احمد دونك نديرو لا STR4 نقدو نديروها نيشان في السي اوت مثلا السي اوت صح وندير لك بونجور مثلا هادي الاولى احمد دونك نحتاجو STR4 دونك ديستيناسيون المهم نديرو حنا جوج ديما كنبداو بالديستيناسيون هي الاولى دونك نديرو لو بونجور هي الاولى فيرغول لاشين الثانيه احمد وما كيلصق هاد جوج لي شين كيصنع لنا شين اخرى ثالثه. احنا نشوف واش هادي تخدم ولا متخدمش. تقدر تعطي ايرور عطاتنا ايرور هنايا عندنا شي بتيت ايرور كي سي با غراف دونك عطاتنا ايرور. علاش؟ لان هنايا كيسكي جو في جاجوت واحد لاشين هادو كيتعتبروا دي شين ستاتيك ميمكنلكش تقيس فيهم صافي. دونك اللي نقدروا نزيدوها au lieu de faire ça نديرو نو هاديك الساعه هادي تقدروا تزيدو فيها هادي لي شين ستاتيك سي ديفيسيل دلي توشي. دابا نجيكم سالو احمد دونك هذا خصها تكون اون شين باش نقولوا ماشي بحال دابا مثلا الا خديت كتبت لا فالور 5 ماشي فاريابل كتعتبر اون فالور ميم شوز. هادي بونجور كتعتبر اون فالور ميمكنليش نحط فيها شي حاجه اخرى. دونك هادي كاينه في لونغاج سي مي دوطر لونغاج كيقبلوا انك هادي تزيد عليها. كاين دوطر لونغاج مي في لونغاج سي كيكونسيديرو لونغاج جافا كيكونسيديرو ان هادو سون دي فالور ستاتيك اون بو با لي شونجي. ولكن هادو اللي كيكونوا ديكلاري اون بو لي شونجي بحال هذا ستان طابلو جو بو شونجي نزيد فيه نحط فيه نحيد منه نقيسو فوقاش ما بغيت. ولكن هادو نو لي فالور جو بو با يتوشي. داكشي ما خدمتليش انا هاديك باش نكونكاتيني دو شين مكتوبين بلي زاكولات. لكن نقدر تكون هادي الشين وهادي فالور وتقدر تكون هادي الشين وهادي حتى هي الشين. بحال مثلا ندير هنا مثلا هادي كلها ندير كونترول سي في كونترول في وغادي مثلا ندير نو STR نو مع هادي كلها اش غادي تولي لي هنايا لو نون د هذا. دونك هادشي هذا يتكونكاتينا دونك نون غتزيد عليه احمد تجي سالي احمد سالي احمد وتكونكاتي مع سالي تجي سالي احمد. جات شنو نو وقعنا شي ايرور هنا وقعت. الوغ هادي جات لهنا دونك لا باكس وقعت له شي ايرور STR4 دونك هادي سالي احمد نو فيها بونج فيها سالو و STR4 هادي روتور هادي مع هادي وي. دونك ابارامون هادي نو روتورن غيان شي علاش ما شوفش كترد ستاتيك شحال كتعطوني انشلين كاركتير. دونك نخليوها حتى نشوفو علاش ما عطاتش. انا بان لي كانت شي ايرور بارفوا كاين دي زيرو كيكونوش باينين. دونك هنا ماطون نورمالمون بونجور سالي دونك وقعت شي كتوقع له شي اكسبسيون ما كيكملش هنايا راه ديما تيكزيكوتاش. خليوها حتى نشوفو علاش مي جو بو فيغ غير سامبلومون هكايا كونكاتيني لو نو مع لو نو. دونك دابا خدمات هي سالي دونك
كونكاتينا بجوج تقدر تكونكاتينا مع راسها. دونك هادو دي فونكسيون لي كاينين في عند الاشياء كاركتير. لوغ اللي باقي لي هنايا دونك نورمالمون باقي لنا هنايا لي طابلو دو ديمونسيون. دونك اون فا ساريتي حتى هنا. دونك باغ اكزومبل جو نديرو دابا لي باركور. Je vais enregistrer ça, on dit que le nom ça fait parcours table, la table parcours. نسمي طابلو ونخليوه تاني. الوغ بغيت ندير في هذا مثلا عندي واحد ان طابلو فيه دي جوست دي زونتيي سامبل و دي زونتيي نسميوه نوت. الوغ كيسكو جو فو فير جو هي نوت باش كتجي لها نوت اي. الوغ عندي مثلا هنا واحد 10 ديال لي زيتيديون دونك خصني ندير لا سيزي ديال لي نوت ديالهم. الوغ بروغرام ديالي دونك هنا اون فا كيسكو فا فير لا سيزي جست اكزومبل. دوكا نديرو لا سيزي وفي التالي نحسبوهم مثلا لا موين. دونك لا نوت دونك لا سيزي دي نوت غنديرو اي لا سيزي دي نوت مثلا اي لو كالكول دي موين دو لا موين في واحد. دونك اكزاكتومون عندي 10. دونك اكزاكتومون نديرو 5 باش مندخلوش بقاش ندخلو بزاف. دونك عندي 5 ديال النقاط وغنحسب لهم لا موين ديالهم. الوغ طبعا نحتاج واحد لا فاريابل موين نديرو فلوت يقدر يجي ماشي يقدر يكون ماشي اونتي لا موين. فوالا والحاجه نبداو بلا سيزي سي اوت. دونك توجور كنبداو بلي ميساج هما الاولى اونتري لي نوت. دونك فاش نديباسيو الساعه مزال جوست تيتر يعني باش كتبقى لا ميموار باش كيبقاو الدراري يقدروا تيليشارجيو من بعد كتجي فيه ديك 20 ميغا ولا المهم 29 ميغا. كتقدر تصيفطو باغ مايل كتقدر تحطو في الاخر. ما لا فات ديتاي كبار خص ديك الساعه دوطخ لوجيسيال ولا دوطخ يوتيليتير باش تقدر تيليشارجي ولا باش نقتصدو في لا كونيكسيون. الوغ اونطري لي نوت. دونك نبدا بلا نوت الاولى. دونك لا نوت ليتيديون 1 لا نوت ليتيديون 2 لا نوت ديال ليتيديون 3. انا قبيله خدمت لا بوكل طونكود فوق دابا خدم لا بوكل واي. فوقاش غادي نوقف. دونك خصنا نحسبوا لي زيتيراسيون يعني ليتيديون 1 ليتيديون 2. دونك خصني واحد لا فاريابل اللي يقول لي لانديز ليتيديون انت واحد اي سميه اي وصافي. كما كنديرو اي تجي انديس. الوغ توجور لي بوكل كيبداو بالانيسياليزاسيون. الوغ اول اليمون نبدا به هو الاليمون 0 الاول كاع ولا ليتيديون 1 نديرو هكا ليتيديون 1 نخليوها 0 احسن. الا درنا الاخر خصنا عاوتاني نقصو واحد من بعد لان الا درنا 1 بغينا نحطوه في الطابلو غنديرو عاوتاني اي موان 0 باش نخدمو غير هاد اي هادي ندير واحد. الوغ هنا لا بوكل وايل الفوقاش غادي نوقفو بياس وصلنا اي 10. دونك مع حد اي صار مع 10 غندخلو لا نوت. الوغ غيكون هذا لا نوت ليتيديون لا نوت سي اوت. هادشي بقاو تريبيتيو من بعد نتوما لا نوت ليتيديون لانديس ما نديروش لانديس ديالو نسميو ليتيديون 1 2 3 كذا. دونك غادي يجي
سي اي باش يكون الانديس الاول هو ان وهو زيرو، دونك خصنا نزيدو عليه واحد وصافي باش يجينا ان دو تخوا كدا حتى لديس. ليتيديون اي بلس اي ونحطوه في سي اوت سي اي، داكشي اللي غندخلوه نحطوه في لا فاريابل. اين فريمون نحطوه معايا ولا مازال مشيتو؟ كتسمعني؟ مشاو كامل هاكم هنا. اين هاد هذا فين نزيدوه؟ فين غنديروه؟ هي فين غادي نديروه؟ فين قلتلكم فين غنديرو هاد لانديس هنايا؟ مشعرف واش متبعين ولا والو. دونك لا نوت ليتيديون ان الاول فين غنحطوها في وسط الطابلو؟ فين كاز الطابلو داير بحال هكا. الوغ ليتيديون الاول راه هو هذا، دونك شنو الانديس ديالو؟ دونك الانديس سي زيرو. الوغ الانديس سي زيرو، حنا باغ شونس ان اي داخله بزيرو، دونك غنديروها في لا بوزيسيون اي. سي بون. دونك هادشي l'indice 0 l'indice 1 l'indice 3. Donc l'indice 0 il correspond 0 plus 1 c'est 1. L'indice 1 il correspond I plus 1 il y a 2. D'accord, غادي هكا. دونك هنا لي بوزيسيون كيبداو لنا ب 1. دونك l'étudiant 1 باسكو هذا طابلو دي نوت. دونك l'étudiant 1 عنده l'indice 0 l'étudiant 2 وغادي. دونك حطيو ان البوزيسيون ماشي عندهاش علاقه بالانديس، ديما عندهم واحد ديكالاج بعض. يقولك ليتيديون لا بوزيسيون 1 راه كنقصد بها هي لانديس 0. يقول لكم البوزيسيون 2 راه كنقصد بها لانديس 1. وملي يقول لكم انديس تمشيو بلي زانديس، يعني بعض المرات يقدو في دي كيسيون تقول له بغيت لي تخوازيام اليمون. طب الوغ تخوازيام اليمون راه كاين فين 0 1 2 3 هو 2 هو كي لانديس 2. دونك هادي هي الحاجه اللي كتخلق في اللونغاج سي بهاد الديكالاج هذا اللي كاين ما بين لي زانديس وما بين لي بوزيسيون. كاين دوطر لونغاج كيديروا هنا 1 كيسهلوا، كاين اللي كيخليوك لو شوا هنا كدير 1 ولا 0 تبدا به. ولكن لونغاج سي كيسبيسيفي لانديس 0. هو عارف علاش، هو في الحقيقه راهم عارفين علاش دارت من الاول، لان هاد تسهل حوايج اخرى حتى لا براتيك عاد كتفهم علاش ان الزيرو راه احسن. تما كنمشيو ب 1 و 2 و 3 هادي. الوغ انسيزيو لي نوت. شنو عطينا تما ليتيديون 1 دونك عطيو لا نوت مثلا 10. ليتيديون 1 عندنا شي ايرور هنايا. عرفت خافي شنو الايرور اللي درت؟ البروغرام ديالي غلط كامل وغادي يوقف. ما عمرو غيوقف، عمرو غادي يوقف. علاش؟ لان تنقولو انا ما حد اي صغر من 10، ولكن اي شنو خدات زيرو دخلات تافيكطات هنا رجعات عاوتاني دخلات كتبقى تدور ديما. دونك عمرها تغيرات. انا باش نقول له ليتيديون زيرو خصني عاوتاني مره اخرى نقول له ليتيديون 1 نقول له ليتيديون 2. دونك خصها ايت انكريمونطا تكبر باش تكبر. دونك سوا نديرو اي غوسوا اي بلس 1 ولا كنديرو ديك اي بلس بلس وكنهنيو راسنا اي بلس بلس. سو مومون لا وي دابا غادي غتبقى غادي هي تطلع اي. كان درتها قبل هنا سيت اون ايرور. علاش؟ لان بحال اللي كنقص لاكاز الاولى، ولا اللي درتها هنا غنخلق مشكل ديفازاج. انا كنحسب باخر وكنزيد الان في الانديس وعاود كنزيد نقص لاكاز البروميي كاز. دونك باش نمشيو مع لي كاز قد نبداو من الزيرو تنساليو عاد نقزو تنساليو عاد نقزو للطرف. ديما الشيما هو هذا انيسياليزاسيون انستركسيون انكريمونطاسيون. عقلوا عليها initialisation les instructions incrémentation. دونك هاك هادي في الاولى. في الثانيه كتولي كونديسيون انستركسيون انكريمونطاسيون نبقاو ندوروها. راه ديما الشيما ديالي بوكل هكا تقريبا داير، راه تتبان لا بوكل فور.
حتى البوكل فور راه نفس البرانسيب بحال هكا الانيسياليزاسيون لا كونديسيون لانكريمونطاسيون. دونك فور وايل في الشيما في اللونغاج سي كيتشابهوا حقيقة. حتى لا بوكل فور ملي كتكومبيلا كتولي غير يعني بحال اللي هو عنده شكل واحد لي بوكل خدام به، واخا كتعطيه الشكالات الاخرين كيكونفيرتيه لشكل واحد، وهو فارضها علينا هنايا، راه كيفرض عليك واحد الشيما معين لونغاج سي. دونك لانيسياليزاسيون لي كونديسيون لا كونديسيون تريتمون انكريمونطاسيون بقاو غادي. الوغ سو مومون لا غادي نمشيو مزيانين، غادي يوقف لنا في 5 باردون في 10 راني داير تما ماشي 5. دونك عطيونا 11 22 3 غنجبدو دي فالور كيكونك. دونك راه دخل لي زيليمون جو بو افيشي. دونك دابا نديرو لافيشاج لي نوت، نديرو لافيشاج. حتى هاد الفيشي هذا نخليه لكم في البلاتفورم افيشاج. alors on va parcourir donc نقدو هنا صوت لا بوكل 1 هنا ندير لا بوكل فور مثلا لان جو كوني لو نومبر دي زيليمون ا تريتي. alors i الون دو زيرو عاوتاني لان راه اي هنا متحركات طلعت حتى ل 10 دونك عرضتها لزيرو دخلها. لا كونديسيون ميم كونديسيون اللي عندي هنا بلا اقواس كيف نديرو الاقواس ونكومبينيو دي كونديسيون. وهنا لانكريمونطاسيون و لي انستركسيون افير. دونك روماركيو راهم كيتشابهوا هاد جوج لي بوكل الفوقانيه وهادي اللي لتحت راه كيديروا نفس الحاجه هادي وهادي نفس لي زانغريديون. ها هي ليغاليتي لينيسياليزاسيون ها هي لا كونديسيون وها هي لانكريمونطاسيون وكيديروا بنفس هاد لوردر هذا. دونك هادو نكوبيو غير هكا باغي هنايا لافيشاج. دونك ناخد هادي غير اوليو ديال سي ان جي دي لافيشاج غتولي سي اوت وصافي سي اوت وبارتير من الاخر. غادي يجيو مجموعين. دونك باش يبان واحد الفرق بيناتهم نزيد واحد ليسباس باش يبان الفرق بيناتهم واحد ليسباس هكا يجيو كاهزين على بعضياتهم. دونك حنا درنا الغومبليساج دان طابلو. دونك وصلنا 9 شي عندنا 5 6 7 8 ورجع لي عاوتاني الاخرى غنشوفو علاش كاين شي ايرور. دونك كاين شي ايرور درنا لا نوت ديال ليتيديون لا نوت المهم مشى دخل لا ميموار سونطراليز كيعفيشي. اش درنا هنا؟ درنا شي ايرور هنايا. واش موقفش اي واي اي فام 10 نطي 5 ابارون بحال ما تكومبيلاليش البروغرام. الوغ سي اوت لا نوت دو ليتيديون عطينا هنايا اي بلس 1 مزيان درت شي افيكتاسيون سي ان كنحطوها في لا نوت دو اي ومن بعد جاكريمونت لو اي. فوالا شي ايرور ما خدمت شي حاجه وقعنا هنايا. طون شوف واش وقع شي ايرور. الوغ خصني ها الاولى تيجيو 2 سي بون 3 5 وهاد خصها توقف هنا صافي. ولكن شنو عطانا هنايا افيشي لو كود اسكي. دونك الى افيشي هنا لي كود اسكي ما افيشي لا با افيشي هادو شنو ديكلاري هادي زونتي تي نوت حيت درت بليس سمحولي درت هنا بليس شنو دار حول هادي الكود اسكي اسباس واترون 2 وزادو على الاي وحاول افيشي لو تو كوم ايطون شين كاركتير. الا درتو
عقلوا على هادي، إلا درتو هادي بلس شي نومبر تيفهم أنك باغي تكونكاتيني هذا مع هاد لو نومبر هذا. أنا غلطت هنايا، خصني هادي ديما تنغلط فيها، تندير أوليو باش كندير اخرى كندير بلس. دونك ديما خصكم تكومبيلي وتشوف وتيستي tu vas faire des erreurs. Voilà, c'est bon maintenant. Je crois. علاش؟ لان حنا مشينا حتى ل 10 في لافيشاج. دونك غوماركي بيان، ها هو افيشا حتى 33، ولكن زاد افيشي ليه هادو هما، هادو راه مي دي فالور لقاهم في لا ميموار سونطرال، ما عندهم حتى سونس، ما دخلناهمش هنا. دونك حنا راه كان في الطابلو ديالنا واقف في حد 50. هادشي علاش من الاول ملي كنجيو نيكلاري شي طابلو ما كنسبيسيفيولوش هاد الاخر ديالو هنايا، كنديكلاري واحد لا فاريابل ان، كنعطيوه لا فالور، عاد كنبقاو كنخدمو بان. غنجيرو هنا انت غونط ان، انت واحد غونط ان، غنعطيوها 5 باش مابقاوش نتلفو من بعد. هنا نقولو له ان باش مكنبقاوش نتلفو. كيمكن لي نيكسبلوطيش الطابلو كامل، نيكسبلوطي فيه شحال ما بغيت، راه ماشي بالضروري نمشي حتى ديال الطابلو، واخا يكون فيه 10 نخدم انا ب5 ولا ب6 ولا ب7 بشحال ما بغيت. دونك لا طاي ديالو هي هادي، ومن بعد نخدمو ديما مع كغون طاي باش ما نبقاش شاك فوا ندير لي زيرور. هادشي كنديرو مع لي طابلو ديما، تنحدو لهم لا طاي ديالهم، ومن بعد الا بغيت نشونجي في الاولى نشونجي في البروغرام كله. دونك 1 2 3 4 5 سي بون. دونك هما دابا تافيشاو لي فالور ديالي، هادو هما 5 اللي دخلت راه هما هادوك. الوغ دابا نحسب لهم لا موين. دونك شنو هو لا موين؟ لا موين هو لا سوم ديال لي، هو لا سوم ديال لي زيليمون على لو نومبر دي فالور. دونك انا نستغل هاد لا بوكل هادي. دونك دونك لا سوم نهار الاول هو لا موين، نديرو نخدمو في لا موين بجوج بهم. دونك النهار الاول كان هو زيرو، كان فيه حتى حاجه. من بعد غيتزاد له ليليمون الاول ديال الطابلو اللي هو السي، هو السي la moyenne va recevoir la moyenne, ancienne moyenne, plus l'élément en cours, اللي هو نوت اي. فوالا هنا درت لا سوم، ملي غادي نخرج يكون لا مويان هو لا سوم اللي حسبت هنا لداخل. انا قلت حسب خدمت نفس لا مويان باش ما نديرش فاريبل اخر جديد. دونك انا كنحسب هنا لي نوت لي نوت لي نوت، ملي نسالي غنقولوا لا مويان هو ديك لا سوم اللي حسبت اللي خارج من لا بوكل اللي مخزن في ان، ونقسموه على ان، ماشي على ان، لان عندي ان اليمون. هنا لا ديفيزيون غتكون اونتيير. قلنا باش نحلو المشكله، باش الا كان شي فالور غنضربوها في 1.0 في 1.0 1.0 باش ترجع لنا ان غيال. وديما نحلو هاد المشكل هادي ديال الغيال والونتي. ومن بعد جو افيشي دونك لا مويان سي اوت، لا مويان اوكي فيه شويه د العجز. دونك ندير هنا لا مويان ولا ان كتساوي، وهنا ام يحسب. اوكي باش ما يخرج بحال تيستار هنا و تي سلاش ان من الاول، جا ستار عاد نكتب ام كتساوي هنا في الملتيبليكاسيون ما كيفهمش هو هاك لا فورم، حنا كنفهموها انا مضروب في هذيك، ما هو راه خصك اكسبليسيتمون تكتب له لوبيراتور. دونك هنا 11 33 2 5 اكسترا. الوغ لا موين لقى هو 41. فريمون لينا طلعت هنا 66 55 من 34 اخر لا موين. دونك هو 44.6. الوغ درنا لا سيزي، درنا لافيشاج، وقلنا اكسبلواتي لي زيليمون دان طابلو. دونك افيك لي تي دي تزيدو تفهمو شويه لا نوسيون ديال لي طابلو. Là, je vais m'arrêter ici. Je vais arrêter l'enregistrement.